Bonjour, bonjour tout le monde, comment ça va? Il est 9h moins le quart et je vous souhaite un bon dimanche. Notre sujet aujourd'hui, c'est l'adjectif démonstratif. L'adjectif démonstratif. صباح الخير لكم جميعا وكيف حالكم؟ والساعة الآن هي 9 إلا ربعا صباحا، وأتمنى لكم يوم أحد جميل عليكم. موضوعنا لهذا اليوم هو صفات الإشارة. في اللغة الفرنسية تسمى صفات، في اللغات الأخرى تسمى أسماء الإشارة أو أدوات الإشارة. إذا موضوعنا لهذا اليوم هو l'adjectif démonstratif، صفات الإشارة. إذا اكتشف أحلى صفات الإشارة في اللغة الفرنسية. باختصارا أو قبل أن أبدأ أود أن أشكر الجميع على الاشتراك في القناة، ودعوة لمن لم يشترك أن يشترك في القناة، وأيضا دعوة للجميع لتقييم هذه الدروس من خلال كتابة التعليقات أو الضغط على اللايك الذي لا يكلف شيئا ولا يذكر اسم الشخص ذلك. إذا هي دعوة لتقييم هذه الدروس التي أقدمها من خلال تعليقاتكم، إن كانت إيجابية، إن كانت مفيدة، أو حتى لا. اختصارا لدرسنا لهذا اليوم، هناك 4 صفات إشارة في اللغة الفرنسية. س للمفرد المذكر أو للمذكر المفرد، والست أيضا للمذكر المفرد ولكن بحالة خاصة، والست للمؤنث المفرد، والسي للجمع بنوعيه أي المذكر والمؤنث. إذا نقرأها س، ست، ست، سي. إذا لننتقل إلى موضوعنا ودرسنا، وهو l'adjectif démonstratif، صفات الإشارة. هنا عندنا les voyelles وهي حروف العلة. les voyelles هي حروف العلة والتي تتكون من A، E، I، O، U، Y و plus H موي، الهاء الصامتة. إذا A، E، I، O، U، Y و H موي. هذه حروف العلة تلعب دورا عندما يكون الاسم مذكرا ولكن يبدأ بحرف العلة. إذا سوف نستخدم معه في هذه الحالة اسم أو صفة إشارة أخرى. إذا لنبدأ مثل ما قلنا، أسماء الإشارة ال4 هي الس والست والست والسي. إذا س تستخدم للاسم المذكر، ولكن الاسم لا يبدأ بأي من هذه الحروف، لا يبدأ بحرف علة من هذه الحروف. مثلا un château. إذا ان شاتو هنا يسبقه شاتو معناه قلعة أو قصر، تسبقه أداة نكرة. ان شاتو يعني قصرا ما لا نعرف أين موقعه، أو قلعة ما لا نعرف أين هي. ان شابو قبعة ما، ان تابلو لوحة ما، وان جاتو كعكة ما. ولاحظوا نهايات هذه الأسماء هي A، U، إذا تلفظ O. un château، un chapeau، un gâteau، un tableau. إذا لتعريف هذه الأسماء النكرة بصفة إشارة سنقول ce château، إذا هذا القصر أو هذا القلعة. ce chapeau هذا القبعة أو هذا القبعة، لأنه اسم مذكر لا أستطيع أن أقول هذه. إذا ce tableau هذا اللوحة، والce gâteau هذا الكعكة. إذا سننتقل الآن إلى الاسم المذكر، ولكن الاسم يبدأ بحرف العلة. مثلا un avion، avion نربط الان مع لا فنقول un avion طائرة. أي طائرة؟ لا نعرف، هل هي بوينغ ولا هل هي طائرة فرنسية؟ لا نعرف، أو أويروستار؟ لا نعرف. إذا un avion. un étudiant طالب. إذا هذه الأسماء هي أسماء تبدأ بأداة نكرة. un avion طائرة، un étudiant طالب، un ordinateur.
إذا ordinateur بمعنى الحاسوب، اللابتوب. إذا un avion, un étudiant, un ordinateur. إذا هو اسم مذكر ولكن يبدأ بحرف العلة. إذا سوف نستخدم معه set لأن الاسم يبدأ بحرف العلة، فلا يمكن أن يلتقيان مع يعني لا يمكن أن نقول avion وهنا عندنا حرف علة وهنا أيضا عندنا حرف علة. لذلك الخبراء اللغة وضعوا يعني القضاء أو لحل هذه الإشكالية. cet avion، إذا نحن نعرف أو نشير إلى هذه الطائرة، cet avion، هذا الطائرة. ونقول cet étudiant، هذا الطالب. ونقول cet ordinateur، هذا الحاسوب. إذا الاسم المذكر العادي والاسم المذكر الذي يبدأ بحرف علة عرفنا أننا نستخدم وست. الآن سنذهب للاسم المؤنث بشكل عام، أي اسم مؤنث كان بشكل عام. مثلا نقول une idée، فكرة. أي فكرة؟ يعني هي هنا مسبوقة بأداة نكرة، une idée، فكرة ما. une armoire، armoire هو مثل ما نقول في اللغة العامية يعني دولاب الملابس الذي نضع فيه الملابس. une armoire. in ville، مدينة. أي مدينة؟ لا نعرف أي مدينة. لماذا هي أسماء نكرة؟ لأنها تبدأ بأداة نكرة. in idée، in armoire، in ville، هذه الأداة نكرة للاسم المؤنث. ولكن نريد أن نشير إلى هذه الأسماء المؤنثة بصفة إشارة، فنقول cette idée، يعني هذه الفكرة. إذا هذه الفكرة هي جميلة جيدة سوف نطبقها. أو نقول cette armoire، هذا دولاب الملابس سوف نشتريه. cette armoire. cette ville، هذه المدينة. cette ville est grande، هذه المدينة كبيرة مثلا، ونحن نشير إلى هذه المدينة التي نحن فيها. الآن سوف نذهب إلى اسم الإشارة الرابع، وهو يجمع المذكر مع المؤنث. إذا كل اسم في حالة الجمع الذي فيه اس، طبعا الذي فيه اس سوف نستخدم صفة الإشارة سي، ولا نلفظ الاس، نقول سي. مثلا des fleurs، إذا des fleurs، ورود. إذا هي تسبقها أداة جمع، دي فيها اس وفلور أيضا فيها اس. إذا الاسم بصيغة الجمع des fleurs، ورود. des bâtiments، بنايات. des bâtiments، بنايات. des cartes postales، بطاقات بريدية. إذا des fleurs، ورود. des bâtiments، بنايات. des cartes postales، بطاقات بريدية. ولكن نريد أن نعرف هذه الأسماء باسم إشارة أو بصفة إشارة التي هي سي. لماذا استخدمنا سي ولم نستخدم set؟ لأن هذه الأسماء في حال الجمع اس. إذا سوف نستخدم اسم الإشارة سي، فنقول سي فلور، هذه الزهور، هذه الورود. سي باتيمان، عفوا، سي باتيمان، هذه العمارات. سي كارت بوستال، هذه البطاقات البريدية. أنا لم أنسى أننا في مستوى الباسي كومبوزي والماضي تام، لذلك جئت لكم باستخدام صفات الإشارة بصيغة الباسي كومبوزي وبصيغة الماضي التام. فنقول جملتنا الأولى وهي سؤال: Est-ce que tu as vu ce château-là؟ إذا استخدمنا ce واستخدمنا شاتو. إذا هذا القصر أو هذا القلعة. إذا سؤالنا Est-ce que tu as vu، إن كنت قد رأيت ce château-là، هذا القلعة هناك أو هذا القصر هنا. جملتنا الثانية هي Mon père a acheté cet ordinateur pour moi. إذا mon père، والدي، a acheté. إذا acheté هي participe passé لفعل acheter الذي ينتهي بr. إذا هي صيغة الماضي التام.
إذا mon père a. Il a acheté. هو اشترى. Mon père a acheté 7 ordinateurs. إذا 7 اسم الإشارة ordinateur للمذكر الذي يبدأ بحرف العلة pour moi لي أنا. إذا والدي اشترى هذا الحاسوب لي أنا pour moi. جملتنا الثالثة هي j'ai habité 10 ans dans cette ville. إذا j'ai habité هي مصاغة بصيغة الماضي التام. إذا au passé composé استخدمنا فعل avoir كفعل مساعد j'ai، وhabité مشتقة من فعل habité نهايته r، وhabité هنا مع accent aigu هي le participe passé لفعل habité. 10 ans 10 سنوات، dans هو حرف جر أين préposition. cette ville هذه المدينة. إذا نحن عرفنا هذه المدينة بصفة إشارة cette ville. إذا j'ai habité 10 ans dans cette ville. أنا سكنت أو عشت 10 سنوات في هذه المدينة. dans وحرف جر في هذه المدينة. وأخيرا جملتنا هي j'ai eu ces fleurs de mon mari. إذا هي سيدة تقول j'ai eu. إذا j'ai eu هو أيضا passé composé le verbe avoir. j'ai eu حصلت على ces fleurs. إذا هذه الورود حصلت على هذه الورود ممن de mon mari من زوجي أنا. إذا هي تقول حصلت على هذه الورود de mon mari من زوجي أنا. إذا أقرأ لكم موضوع مرة أخرى فنقول un château, un chapeau, un tableau, un gâteau, un avion, un étudiant, un ordinateur, une idée, une armoire, une ville, des fleurs, des bâtiments, des cartes postales. Est-ce que tu as vu ce château-là? Mon père a acheté 7 ordinateurs pour moi. J'habite 10 ans dans cette ville. J'ai eu ces fleurs de mon mari. أتمنى أن يكون هذا الدرس مفيدا، وأتمنى أن أرى تقييمكم على التعليقات أو حتى على اللايك إن كانت هذه الدروس نافعة مفيدة لكم أو حتى لا. شكرا لكم وإلى الملتقى.